قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أسألك اللهم باسمك الأعظم الطيب المبارك الأحب إليك، الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا استرحمت به رحمت، وإذا استفرجت به فرجت، أن تجعلني في هذه الدنيا من المقبولين، وإلى أعلى درجاتك من السابقين، واغفر لي ذنوبي وخطاياي وجميع المسلمين. اللهم اغفر لي وعافني واعف عني، وارزقني واجبرني واهدني إلى صراطك المستقيم، وارحمني يا أرحم الراحمين، برحمتك أستعين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. أستغفرك ربي عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وأدخلهم جناتك جنات النعيم، وأعزهم من عذابك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على أشرف الخلق سيد المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى أهله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت متعالي المكان، عظيم الجبروت شديد المحال، غني عن الخلائق عريض الكبرياء، قادر على ما تشاء، قريب الرحمة، صادق الوعد، سابغ النعمة، حسن البلاء، قريب إذا دعيت، محيط بما خلقت، قابل التوبة لمن تاب إليك، قادر على ما أردت ومدرك ما طلبت، وشكور إذا شكرت، وذكور إذا ذكرت، أدعوك محتاجا، وأرغب إليك فقيرا، وأفزع إليك خائفا، وأبكي إليك مكروبا، وأستعين بك ضعيفا، وأتوكل عليك كافيا. احكم بيننا وبين قومنا بالحق، فإنهم غرونا وخدعونا وخذلونا وغدروا بنا وقتلونا، ونحن عترة نبيك وولد حبيبك محمد بن عبد الله، الذي اصطفيته بالرسالة وأتمنته على وحيك، فاجعل لنا من أمرنا فرجا ومخرجا، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله الذي هو حسبي، حسبي الرب من العباد، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الله ونعم الوكيل من كل سوء،
حسبي الله ونعم الوكيل لما أهمني. حسبي الله ونعم الوكيل لمن بغى علي. حسبي الله ونعم الوكيل لمن حسدني. حسبي الله ونعم الوكيل عند الموت. حسبي الله ونعم الوكيل عند الصراط. حسبي الله الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم يا لطيف يا لطيف اللطف بي بلطفك الخفي وبقدرة التي استويت بها على العرش فلم يعلم أحد كيفية استوائك عليه. يا من كان قبل أن يكون شيء وهو المكون لكل شيء. يا من يكون بعدما لا يكون شيء. إلهنا يا ذا الجلال والإكرام ويا ذا الطول والأنعام. لا إله إلا أنت رب العالمين وأرحم الراحمين وخالق الناس أجمعين. بديع السماوات والأرض ورب العرش العظيم. اللهم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام. أسألك اللهم بجلالك ونور وجهك أن تلزم قلبي حفظ كتابك وأن ترزقني تلاوته والعمل به على النحو الذي يرضيك عني. اللهم سخر لي قلب من أحوجتني إليه واكفني شر من قدر علي ولا أقدر عليه. يا من بيده ملكوت كل شيء. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترحمني بلا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترضى عني بلا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن تغفر لي بلا إله إلا أنت. اللهم أنت انقطع الرجاء إلا منك وخابت الآمال إلا فيك يا ثقة من لا ثقة له. لا ثقة لي غيرك اجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب.
اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد واستجب دعوتي من غير رد وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين وادفع عني هذين بحق محبة الإمامين السبطين الحسن والحسين عليهما السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قليلا فكثره وإن كان قريبا فيسر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سألت عبادك قرضا مما تفضلت به عليهم وضمنت لهم منه خلفا ووعدتهم عليه وعدا حسنا فبخلوا عنك فكيف بمن هو دونك إذا سألهم فالويل لمن كانت حاجته إليهم. فأعوذ بك يا سيدي أن تكلني إلى أحد منهم فإنهم لو يملكون خزائن رحمتك لأمسكوا خشية الإنفاق بما وصفتهم وكان الإنسان قتورا. اللهم إنه لا علم لي بموضع رزقي وإنما أطلبه بخطرات تخطر على قلبي فأجول في طلبه في البلدان وأنا مما أحاول طالب كالحيران لا أدري في سهل أو في جبل أو في أرض أو في سماء أو في بحر أو في بر وعلى يدي من هو ومن قبل من وقد علمت أن علم ذلك كله عندك وأن أسبابه بيدك وأنت الذي تقسمه بلطفك وتسببه برحمتك فاجعل رزقك لي واسعا ومطلبه سهلا ومأخذه قريبا ولا تعنني بطلب ما لم تقدر لي فيه رزقا فإنك غني عن عذابي وأنا إلى رحمتك فقير فجد علي بفضلك يا مولاي إنك ذو فضل عظيم. اللهم أوسع علي في رزقي وامدد لي في عمري واجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأظهره وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فأعطنيه وإن كان قد أعطيتنيه فبارك لي فيه وجنبني عليه المعاصي والردى. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب أقدمت عليه
وأنا مستيقن أنك تعاقب على ارتكابه فارتكبته. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب قدمت فيه شهوتي على طاعتك وآثرت محبتي على أمرك، نهيت فيه نفسي بسخطك وقد نهيتني عنه بنهيك، وتقدمت إلي فيه بإعذارك واحتجبت علي فيه بوعيدك. اللهم اغفر لي وأنت خير الغافرين، وارحمني وأنت خير الراحمين، واعف عني وأنت خير العافين، وارزقني وأنت خير الرازقين، وأفضل علي وأنت خير المفضلين، وتوفني مسلما وألحقني بالصالحين، ولا تخزني يوم القيامة يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون يا ولي المؤمنين. اللهم اقذف في قلوب عبادك محبتي، وضمن السماوات والأرض رزقي، وألق الرعب في قلوب أعدائك مني، وآنسني برحمتك وأتمم علي نعمتك، واجعلها موصولة بكرامتك إياي، وأوزعني شكرك وأوجب لي المزيد من لدنك، ولا تنسني ولا تجعلني من الغافلين. أحبني وحببني وحبب إلي ما تحب من القول والعمل، حتى أدخل فيه بلذة وأخرج منه بنشاط، وأدعوك فيه بنظرك مني إليه، لأدرك به ما عندك من فضلك الذي مننت به على أوليائك، وأنال به طاعتك، إنك قريب مجيب. رب إنك عودتني عافيتك، وغذوتني بنعمتك، وتغمدتني برحمتك، تغدو وتروح بفضل ابتدائك لا أعرف غيرها، ورضيت مني بما أسديت إلي أن أحمدك بها شكرا مني عليها، فضعف شكري لقلة جهدي، فامنن علي بحمدك كما ابتدأتني بنعمتك، فبها تتم الصالحات، فلا تنزع مني ما عودتني من رحمتك فأكون من القانطين، فإنه لا يقنط من رحمتك إلا الضالون. رب إنك قلت وفي السماء رزقكم وما توعدون، وقولك الحق، وأتبعت ذلك منك باليمين لأكون من الموقنين، فقلت فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
فعلمت ذلك علم من لم ينتفع بعلمه حين أصبحت وأمسيت وأنا مهتم بعد ضمانك لي وحلفك لي عليه هما أنساني ذكرك في نهاري ونفى عني النوم في ليلي فصار الفقر ممثلا بين عيني وملأ قلبي أقول من أين وإلى أين وكيف أحتال ومن لي وما أصنع ومن أين أطلب وأين أذهب ومن يعود علي أخاف شماتة الأعداء وأكره حزن الأصدقاء فقد استحوذ الشيطان علي إن لم تداركني منك برحمة تلقي بها في نفسي الغنى وأقوى بها على أمر الآخرة والدنيا فاردني يا مولاي بوعدك كي أوفي بعهدك وأوسع علي من رزقك